السلام عليكم، مرحبا بكم بقناة مطبخ قمر. اليوم درت لكم البغريت بطريقه سهله اللي عمرها ما نجح لها. ان شاء الله الوصفه تاعي تسيه وينجح. ودروك ما نطولش عليكم، باش نخليكم على المقادير وطريقه التحضير. هنا عندي 250 غرام تاع سميد رطب. سميد رطب 250 غرام. دوك نعبركم بالكاس باش كاع. هنايا نص مغرفه تاع قهوه الملح، مغرفه صغيره تاع قهوه الخل الابيض، هنا مغرفه صغيره تاع قهوه خميره تاع الخبز، ومغرفه صغيره تاع قهوه سكوماش مملوءه، وعندي هنايا 10 غرام تاع لا ليفور شيميك، والماء طبيعه الحال. هنايا عبرت زوج كيسان، وقدامكم نعبر الماء تاعي باش تشوفوا كاع هكذا. والكاس اللي عبرت به تاع سميد هذاك تاع 250 غرام، حكمت الكاس تاعي تاع 250 ملي، عبرت لكم به باش اللي ما عندوش الميزان هكذا. الكاس كاع عندكم هكذا. جاني قيس كاس وربع تاع 250 غرام هكذا سميد افضل. قلت لكم كاين بزاف اللي قالوا لي ما عندناش الميزان، الوغ سهلت لهم بالكاس هكذا. جاني قيس كاس وربع تاع سميد رطب، هذاك رطب هكذا. نضيف هذيك الخميره والسكر وهذيك الملح، مغرفه صغيره تاع الخل يواسي المفعول البغري يثقبو، يعني يثقبو مليح. ورميت هذيك لا ليفور شيميك. نخلط هذيك الخليط تاعي مليح هكذا. انا نخلط نبدا نضيف الماء. كما راكم تشوفوا يعني صحي، ما فيهش كاع الفرينه. هنا جاني البغري الوصفه تاعي تاع اللي عبرت 250 غرام، جاني كاس ونص تاع الماء دافي هكذا. وانتوما شوفوا عينكم ميزانكم، خاطر كاين سميد اللي يشرب وكاين سميد لا. يعني نتوما واسيو كاس ونص. اذا شفتوه ناشف ماشي، دوك نوري لكم كيفاش يجي القوام تاعو، عرفوه تزيدوا له شويه. انا درت كاس ونص وزدت مغرفه كبيره تاع الماء دافي هكذا باش نكون واضحه معكم. نخلط هذاك الخليط تاعي مليح، ومن بعد نستعمل البغا ولا اللي عنده البلاندور، ولا يعني شي عندكم. وانا كي حكمت البغا تاعي ضربت واحد 6 دقائق وانا نضرب فيه، ماشي غير شويه وتضربوه وتحبسوا، لا لازم تضربوه مليح واحد 6 دقائق. ومن بعد لا ضربت واحد 6 دقائق نغطيه ونخليه يريح 15 دقيقه ماشي كتر هكذا. نغطيه ونحط. وهنا كيريح ليه 15 دقيقه نحيت هذاك الفيلم اليمونتير. شفتو ولا قاعد قاصح، يعني تزيدوا له شويه الماء دافي، ولا قاعد هكذا كيما شفتو تاعي. انا ما زدتلو والو الماء، ما راه مليح معايا. انا حكمت المقله تاع البغريل في الاول دهنتها بلا مارغارين، نطيب فيها هكذا البغريل. ودائما البغريل تاعنا كي نحكمو هكذا نبداو الحاجه الاولانيه نقولوا بسم الله ونخلطوا مليح باللالوش تاعنا ونفدو مغرفه كامله هكذا معمره هكذا. واسيت مغرفه هكذا. راكم تشوفوا البغريل ينثقب. قلت لكم هو هذاك المغرفه صغيره تاع الخل هو اللي يواسي المفعول تاعو، يخلي البغريل تاعنا ينثقب كما راكم تشوفوا. انا ما حبيتش كاع نقطع يعني تصوير باش تشوفوا كامل البغريل هكذا. وعلى بالكم البغريل يطيب على جهه واحده ماشي على زوج جهات. ناجح 100%. ان شاء الله تجربوه كامل. اللي عمرها ما ننجح لها البغريل ان شاء الله هاد الوصفه تسييها وننجح له باذن الله. كما راكم تشوفوا انا خليت هكذا صوره واضحه معكم باش تشوفوا كاع، حتى نشوفوا الوجه تاعي. والنار نديركم النار هنا ما تكون قليله وما تكون قويه بزاف، يعني متوسطه. تبعوا كاع المراحل تاع الخطوات تاع البغريل باش ننجحوا فيه ان شاء الله. راكم تشوفوا هنا بدا ينشف هكذا الوجه تاعو. ومن بعد نحكم الطرشونه ما نواسيهمش هذا فوق هذا، لا البغريل كي نطيبوه نواسيوه في الطرشونه وحده قدام وحده، ما لازمش نديرو واحد فوق واحد هكا كما راكم تشوفوا. نثقب ليه ما شاء الله. انا كيف تخلطت وحكمت مغرفه هكذا، نطليها مليح هكذا في المقله
ونخليه يطيب. قلت لكم النار تكون متوسطه. راكم تشوفوا يعني ينطقب ما شاء الله. حتى نكمل كاع الكميه اللي درتها تاع 250 غرام. نتوما بطبيعه الحال حبيتو توازيو 500 غرام كل حاجه ضعفهم الكميه، يعني في عاودوا مغرفه صغيره ديروا مغرفه كبيره. هذا ما كان. وانا كي كملتهم كامل كيما راكم تشوفوا هنا بعد ما برد ليس وزيتهم هكذا في الصحن التقديم كيما راكم تشوفوا، ويجي خفيف وصحي كيما شفتوا، ما فيش كاع الفرينه غير بالسميمده هكذا. راكم تشوفوا كيفاش يجي، ها هو يجي خفيف بزاف صدقوني وريحته ما شاء الله. هنا واش واسيت، كنت سخنت شويه الزبده مع العسل الحره وسقيتهم وكليناهم. نتمنى ان شاء الله تجربوا هذا الوصفه تاعي وتنجحوا فيها. ولا عجبكم ان شاء الله ولا واسيتو راسلوا لي في لاباج تاعي تاع فيسبوك. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم ما عليكم غادي تواسيو جيم وشاركوا في القناه ليوصلكم كل جديد. خليتكم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.